السلام عليكم، مرحبا بكم فيديو جديد. ان شاء الله فيديو تاعنا اليوم تنال اعجابكم. جبت لكم وصفات ل goûter ولا تقدي الدخول المدرسي قرب، تقدي هكا تخدمي ميني هكا كيكة ولا تخدمي des madeleines هكا للدراري. بالنسبة للوصفه البنات هذه تخرج ما شاء الله. عندي ثلاث حبات تاع البيض مع رشه تاع الملح. كما راكم تشوفوا البيض راه درجه حرارة الغرفة، خرجتها هكا نص ساعة ولا même pas من الفريجيدير. راكم عارفين الحمار راهو كاع خلوه برا يخسر، كون دخلوه في الفريجيدير تاني ما يطلع لناش. درت معاه كاس تاع سكر cristallisé وهذيك الرشه تاع الملح لتعديل الذوق. هذا من كان تقدري ديري هذاك الملح تاع sel de fleurs. ايوا درت معاها كما كنتم تشوفوا زوج مغارف تاع la vanille. la vanille من احسن تشري تاع الميزان، خاطش تاع الميزان ريحتها جاية شابه بزاف بزاف بزاف. انا راني خليتها في بورصة، تقول لك خليتها صح، نقول لك اختي انا في ديك la boîte راني دايرة هذاك السكر الكبير، حاطه شوية تاع سكر كبير كنت شريته تاع الكحك والماء وال لامونه وكاع، درتهم في ديك la boîte باش ما نكثرش قوي على روحي. كما كنتم تشوفوا راني نطلع هذوك الحبات تاع البيض مع كاس سكر ورشه تاع الماء، زدت معاهم كاس تاع حليب، وغادي نقص هكا vitesse le temps اللي نزيد فيه هذاك الكاس تاع الزيت. هنايا نقعد نضيف فيه هذاك الكاس تاع الزيت تدريجيا ورانا نخلطو. بنات انا هنا هذوك zeste هذيك pâte arôme تاع الليم، وعندي هذيك تاع كيندر كنت شريتها خطره مش عارفه كانت عندي هكا كاطو كنت باغي نديرها، كنت دخلت الحانوت قلت والله غير نشريها. هادو الصوالح زعما ملاح في الدار هكا ساعة ساعة تشري هكا صوالح تخدمي كاطو ولا ما تخدميش ملاح. هنا كما كنتم تشوفوا غادي نزيد الفرينة. الفرينة اذا كنا زوج كيسان هذا ما كان. انا كنتم تشوفوا هذا ال bol كاع غير باش ما نقعدش رايحة جاية نغربل، غربلت quantité اللي نسحقه نخدم ليت على حسب ما كملت لي كيكة ونعاود نرجعها في البيت. كما كنتم تشوفوا البنات هنايا خلطت هكا. دروك غادي ندير معاهم زوج تاع اكياس خميره كيميائية خاصة بالحلويات. كما راكم تشوفوا درت معاها هكا شوية فرينه غير باش نتحلي غاية الغاية، وغادي نقسم هذا الخليط. دروك نقسمه ندير نص ساعة نديره هكا في داك ال bol، وباش ندير عليه كاكاو نديره بهذيك pâte arôme اللي انا درتها تاع كيندر، غير goût تاع كيندر، تقدري ديري goût chocolat ولا كيما تبغي نتيا مع هذاك الكاكاو باش نديرها في هذوك. انا الاولى بغيت ندير في les moules تاع madeleine هذوك تاع الحديد، بغيت ندير هكا madeleine بال goût تاع الشوكولا، ومن بعد قلت non راه عندي هذوك les moules صغار هكا تاع les fleurs تاع السيليكون، alors درس بيهم، فهمتوا؟ يعني لما عندك هكا الغنى والرضا والهدى والتقى والعفو ثم حسن العمل. ب la batteuse زعما غير بال fouet. واسألك غاديا ماديا كلما لج فيه الرعد حل فينا الوجل. وادق صادق غادق ضاحك باكيا كلما ضاحك مزنها طل. المحث المرث المحن المرن هاميا ساميا آنيا متصل به يحط الحصى بالوطا من على من حين بالرفا والغثا بالشلل. أسألك بعد ذا عارض سايح كن به طق مثنه سحاب الطبل. داير حاير عارض رايح كل من شاف برقه تخاطف جفل. من سحاب حقوق صدوق جفول عريض مريض وني عجل. الغنى والرضا والهدى والتقى والعفو ثم حسن العمل. واسألك غاديا ماديا كلما لج فيه الرعد حل فينا الوجل. وادق صادق غادق ضاحك باكيا كلما ضاحك مزنها طل. المحث المرث المحن المرن. الفرينة هكا من الفوق. انا جبت كاكاو مغارف مع هذاك عطر الكيندر ولا شوكولا ولا اي عطر يكون ولا قهوة، اي عطر يفوت كيما نقولوا يمشي مع الكاكاو. ديري الشوكولا، قهوة، اي حاجة تكون عندك، حاجة كنعرفوها. كاين تاني الاخر تاع Ferrero Rocher، goût تاع pâte arôme تاني تاع Ferrero Rocher. كما كنتم تشوفوا هنا البنات بعد ما طابوا 180 درجه، هادو خرجوا لي قولي 12 حبه هكا قريب، هادو المادلينات الصغار. وهنا الكيكه بعد ما زينتها. هذا هو الفيديو تاع نهار اليوم، وان شاء الله. وان شاء الله يعجبكم ويكون خفيفة خفيفة ظريفة عليكم. ما تنسوش بنات بال like، partage، اشتراك فضلا وليس امرا. ديرونا like، كاين جديد، كاين فيديوهات تحفيزيه، قرب دخول مدرسي، ما تنسوناش بالاعجاب.